والله هذو يبيعوا les sionistes. شوف. Qui gère le monde؟ Qui gère le monde؟ ايوا سبحان الله. شوف، على بالك بلا انا نعوموا في كيما نقول في كاس، كيما المثل تاع بكري يقول لك عوم في كاس ما وما تباعدش. حنا هكذاك. حنا نعوموا في الرمل. قالت لك هذيك الطفلة، قالت لك نستناو في امام المهدي. والله عجبتني فيك. لا والله نستنى في الامام المهدي، ما عندي حتى ان شاء الله ربي يهديك وان شاء الله تعودي تصلي. انا نصلي الحمد لله خويا، راني نصلي. ما شاء الله ما شاء الله. راني نصلي الحمد لله يا رب العالمين. يا خويا خافي من ربي ما تخافيش من العبد. شوف النبي محمد صلى الله عليه وسلم كي مات اخي كاع بقاو بكاو عليه الصحابه. ناض ابو بكر الصديق واش قال؟ قال من كان يعبد الله فقد حي، من كان يعبد محمد فقد مات. خلاص اعبدوا ربي، احنا نعبدوا ربي. الله. الحمد لله. ما تبون ولا شادلي ولا دين ربي، استغفر الله يا ربي، نعبد ربي، لا اله الا الله محمد رسول الله. انا نقول لهم toujours خويا العزيز، شوف نقول لهم toujours نحمد الله كي كاين الموت. ايه سبحان الله. جهلونا جهلونا صبحا ومساء اللي ربي دار. خويا العزيز ونروحوا كامل، ما كاش واحد يقعد. انا كون في البلاد عندي كلش، ما يخصني والو في البلاد، انا ما خصني والو. كون دوك راني ministre ولا راني منهم، بصح نولي كذاب خابط سراق، نولي voilà رخيص، نولي رخيص كيما بن قرينه. ما انا الحمد لله يا ربي، والله غالي لاباس عليا، والله ما عنديش ما بن قرينه. والكبريت انا عندي في الراس، انا عندي انا قريت في البلاد، عندي métier مليح، نصور مليح دراهم وبالحلال. الحمد لله خويا. شوف الصحة الصحة خويا الصحة. Je travaille à mon compte. الصحة أكثر من الصحة ما كان والو. إيه خلينا الصحة الحمد لله. ماشي خلينا الصحة هي الصح. Je suis technicien supérieur، je travaille à mon compte. الحمد لله الحمد لله يا ربي العزيز. Je travaille pas، même les Allemands هما يخدموا عندي، ماشي نخدم عندهم. وكرهونا حياتنا، كرهونا المعيشة. انا غير عليها والله نموت على البلاد والله العظيم. يا كاع نحبوا بلادنا، شكون ما يحبش بلادو؟ قول لي دوكا شكون ما يحبش بلادو؟ ما تقليناش، لازم تقولوا للشعب تاعنا مازال ما تقليناش. يا على بالهم يعمدوا يقامروا، على بالهم بكلش يقامروا. كيفاش قائد الاركان يروح الفرنسي يلبسوا له الماسك، الرئيس تاعهم ماشي تاعنا يسلم عليه الماكرون ويتسالموا ويتباساو. خلينا حبابة، هذا كاع لعب، هذا كاع تمسخير. اي فيقوا يا ناس بلي لا حميده ورشام حميده كما يقولوا. اي خلاص مازال ما تخليناش. هذا شوف سامحوني هضرت بزاف، هضروا انتم ما دوك نكوبي نروح عندي شغل، بصح والله يا خوتي خمموا كيما راني نخمم انايا، وان شاء الله الشعب يخمم كيما نخمم انايا. بالك ان شاء الله ربي يعطينا الضوء، ان شاء الله ربي يفرجها علينا ولا يجي الامام المهدي على بلادنا. انا دوش راني نستنى، ما نكذبش عليك دائما نقولها. ان شاء الله فمك والله عجبتيني الكلمة هذه، ان شاء الله ان شاء الله فمك الربي سبحانه. المهدي المنتظر. خاطرش هادو رانا عايشين معاها جوج وماجوج وبليدي. تبارك الله فيك، هذه كلمة سمعت زومبي زومبي كاع كلهم زومبي. سمعت زومبي، على بالك سمعتها زومبي. سمحوا لي ما تزعفوش عليا والله انا مظلوم هادو والله. Calme-toi خويا، calme-toi خويا، calme-toi خويا العزيز، الله يحفظك. انا نقول السلام عليكم. مسكين قلبه معمر، الله يحفظك يحفظ محمد يا ربي العالمين. لا لا اعطينا نعرفها شحال ما هضرت مع عند الشاوي، ما امتياز جبتها فين نعرفك. مرحبا. انا من ذاك نطلع صح نسيتينا خلاص، كنا نقصروا نسيتي عند الشاوي. شنوي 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 شحال مرة قصرنا معاه. لا عندي بزاف ما قصرتش معاه. شفتي انا تاع يتكلم خليه. OK خويا العزيز، عجبتني في كلامك، زيد كمل الهضرة تاعك، وانا نقول لكم السلام عليكم من هذا المنبر. ان شاء الله خلينا نزيد معاك والله نهضر من قلبي والله العظيم. Voilà l'Algérie، voilà l'Algérie. الله يعاونك الله يعاونك ان شاء الله كامل. ما تهبطش، اسمعوا واش راح يقول صح. Voilà, tu vois l'Algérien, tu vois la mentalité. Il vient, il tient la parole pour une demi-heure وبعد يكمل يقول لك انا اسمحوا لي انا نهبط، تسمى نهضر وما نسمعش. روح هذا نسمع لك 2 minutes، روح نسمع لك 2 minutes 3 minutes، ما عندي شغل ولا عندي شغل. على عدي الميت نسمعوا خاوتي يهضروا نجاوبوا لك. خلاص راني coupé انا. Calme خويا العزيز، والله je comprends ta colère، je comprends ta colère. شنو هو tu vas te rendre malade avec cette colère-là. Il faut se calmer. Là, on ne peut pas changer les choses. Nous sommes que dans un live. On n'a pas le pouvoir بين. Ce qu'on doit faire, c'est de faire passer un message positif. خاصة حنا en tant que diaspora, عندنا un rôle. وعندنا un rôle. Tout ce qu'on apprend هنايا, tout ce qu'on voit هنايا, il faut qu'on essaie de le transporter للبلاد اللي بالتي هي احسن. Il faut qu'on essaie de faire passer le message للبلاد باش ما يجيوش يقولوا لنا هذيك تاع الخونه وانتم اليد الخارجيه وما على باليش وشنو. Il faut quand on passe le message de façon douce يقدر يتقبلوا هذاك اللي راه في البلاد sans avoir le complexe. بصح كي نجيو نطلعوا في live كل بلاد ما تجيبش قله وانت كذا وانت كذا, mais ça passe pas, ça passe pas. Même c'est comme si tu pousses le peuple هذاك, tu le pousses directement à la guerre. أنا je suis pas pour la violence. أنا je suis là pour parler, on échange. ان شاء الله الناس اللي يسمعونا نقول لكم يا خاوتنا اللي راكم في البلاد, حنا اللي رانا في l'étranger ماشي قادرين تكرهوا بلادنا ولا ما على باليش تحبوا نريدوها. حنا شفنا comment ça fonctionne الادارات هنايا, شفنا comment ça fonctionne النظام الصحي هنايا, comment ça fonctionne نظام العمل وقانون العمل. كي نجيو في ال live هكايا حبينا باش نعطيو النظره على دول اللي تبنات كدول مؤسسات حقيقيه وتمنينا نشوفوا هذيك المؤسسات اللي هنا في بلادنا, لاننا نغيروا علاش هما وصلوا لهذه الدرجه وحنا ما وصلناش. حنا مازلنا في المشاكل هذيك البدائيه اللي مازال كومه تاع la poubelle في وسط المدينه وما تدوهاش. ما تقوليش قوه ضاربه ولا ما على باليش ولا المغرب ولا الامارات. خويا الكومه تاع la poubelle اللي راهي في وسط la ville ما ندخلوش كاع المغرب فيها ولا ما على باليش. Donc tu vois, c'est ça le problème. حنا في ال diaspora, comme diaspora, il faut qu'on soit responsable de nos deux, soyons responsables. الاخ الفاضل نتفق معك, انا قلت لك انت خويا وعلى بالي تغير على بلادك وتحب بلادك, ولكن le message passé de cette façon-là est plutôt beaucoup plus négatif que positif. كتكلموا انتم تخلي انتم كذا, ça veut dire c'est en quelque sorte, de façon indirecte, d'appeler les gens à la guerre. حنا on n'est pas là pour appeler les gens à la guerre, on espère que نخرجوا من الازمه avec un travail collectif et la diaspora اللي راهم في البلاد. والنظام هذا اذا حب يسمع يسمع, اذا ما حبش يسمع, je sais pas, on lui donne un petit peu de temps, c'est des 80 90 ans كاع, ils vont pas tarder normalement à partir, je pense, ما راحوش يخلطوا في الارض. Donc c'est comme ça خويا, يعني انا معاهم هذيك اللغه يعني اللي فيها نوع من العلم, tu vois, parce que c'est pas du tout constructif, parce que هنايا تدخل في صدام وتطلع لك واحد ثاني يدخل في صدام بنفس الحراره اللي عندك انت ولكن à opposé, tu vois. هو عنده حراره وانت عندك حراره ولكن الحراره تاعكم c'est dans deux directions opposées. وهنا qu'est-ce qui se passe? C'est l'explosion, tu vois, خويا العزيز. بارك الله فيك على الكلام اللي سمعته. بصح المرأة الناس كما نقول مثقفه, بصح هذو سرقوا البلاد 60 سنه ما كان aucun changement. فرنسا قاعده 130 سنه, زيد لها 60 سنه. ولا والله y aura pas, عندهم القزول, عندهم الضرب. ما كاش ما خويا كلام سامحيني نرجع له réponse هذا ونروح. شوف يا خويا العزيز, شوف راك تهضر مع كيما واحد هاو الراس en personne هضر عندها مع باش ماشي الرايس تاعي, الرايس تاعهم كي نهضر ما تسعفوش عليه كي نقول الرايس هذا. قال لك انا ما نسحقش les votes علي, انا نفوت. قالها en live, قالها en live. Donc هادو مستعدين يقتلوك, هادو تنوض تموت, تسكت تموت. دبر راسك انت, خمم واش تحب دير, تموت ولا تعيش. شوف قال لك la démocratie ça se donne pas, ça se vole. كيما سرقوها نعاودوا نرجعوها. انا وقت حاجه كنت نسمع كلامك زيد 100 سنه 200 سنه ما نسقلوش. انا معاك خويا, ça s'arrache, ça. Donc اعطيني الحل تاعك, comment est-ce qu'on va l'arracher? Mais عندنا les politiciens هما اللي يهضروا. انا suis pas politicien, OK, خدمت عند النظام mais suis pas politicien. عندنا الناس اللي عندهم فكر خير مني, كان الناس اللي قات سياسه لازم هما يدبروا لسانهم. ما يخلوهمش. Sont-ils خويا, sont-ils? Ils sont plus là, ils sont plus là. شوفوا يخافوا على بلايصهم, ما يخلوش واحد عنده كفاءات. تحلموا, سمحوا لي. ايه راكم تحلموا خلاص. انا قلت لك la démocratie ça se donne pas, ça se vole. كيما سرقوها الدوله, كيما بومدين هاكي دخل واش بدا في الشعب يقتل, بدا في المجاهدين يقتل. على ما تهضروش هذه الهضره. زعيم بومدين, زعيم ماشي زعيم بومدين, قتال. كامل كامل كامل. Le début, c'est Boumediene, c'est ça le début déjà. بدات mal, بدات mal. تماك normalement هذاك الوقت كانوا سخونين ينوضوا. ما ناضوش. كمل. ما ينوضوش. يا ودي حاجة مالك يا اخي العزيز، الجزائر عندها 3000 سنه، هي يدخلوا يخرجوا، يدخلوا يخرجوا هكذا، ما تقلوش. ربي خلقنا ما عندناش la paix. باش نقولها لك، الجزائر ماشي البارح. عندك الحق، انا je partage ton avis وعلى بالي بلي القمع. La vérité، انا واحد ما يعمر لي راسي يقول لي نمشي معاهم بال politique، هذو ما يمشيش معاهم. كاش منها. شوف خويا العزيز، حنا كي نشوفوا دوك الكفاءات اللي خرجوا من البلاد، راحوا خرجوا من البلاد، راحوا كونوا روحهم وطلعت بهم، ما يقدروش يعاودوا يدخلوا، même لو كان يدخلوا زي ما يعطولهمش un poste. عندنا حكم قمعي ديكتاتوري. مش اختي، نعطيلو حاجه، باش تفتح un parti في البلاد لازم تفوت على عند ما تفوت عند DRS وعند ministère la défense، تسمى منهم، تولي منهم. Voilà. خلاص. وكي يصيبوك انت خير منهم والله ما تجوزها. علاش النخبة هذيك؟ احمد كان عايش، كان حر. انا ما كيما احمد ولاو منهم، لا فافاس لا سيدي. كاع ولاو، كاع ولاو كيما هو. صح. شوف، باش تدير parti لازم تفوت على ال DRS، خلاص، تفوت على واش مالك مدين هو اللي كيسيني لهم. مازالوا مازالوا. ايه، ها شوف، 90 سنة في عمرهم مازال يحكم. بوجيل بوجيل يحكم فينا. اسمع، حاكمين ميكيات جورينا، وحنا ميكيات، والله العظيم يضحكوا علينا والله. راهم يضحكوا علينا، مديرينا اضحوكه اضحوكه في العالم. شوف يا اختي العزيزه، نزيد نقولوا حاجه، هذا الاخ والله نحبك في الله، ما نعرفكش، بس ان شاء الله ربي يلاقينا في الخير. انا انسان مؤمن بالله، نخاف من ربي والله نخاف. شوف، حاجة تنسي ديرها مليح في راسك، حنا هو عرة البلدان في العالم، اقسم لك بالله العظيم on est les derniers. Oui. On est milliardaires، بصح ما شفناهمش، on n'a pas vu. هذا الراس ال dernier هذا اللي جا 400، قول 500 مليار، وراهم ما دار والو، الشجرة ما غرس الشجره، والله غنشهد عليه غرس الشجره، سرقوا هذيك الشجره. عمل شجره، عمل شجره. ودار رمانه. عمل رمانه. ما كان عمل بلارج. 500 مليار، 500 مليار فيها عرجون دقله. Économique، كما كان يحكي هذا اسمه السعيد ولا ما بيش، واش كان يديروا مطارات، يديروا الاخرين، يديروا هذوك تاع شكون يديروهم؟ الناس اللي يفوت عليهم الشعب ويكونوا قاريين ويعرفوا، هذو عمرهم الا قراو. ما تخش l'école، ما تخش l'école. خوتي خوتي، المشكل وراه كاين بعض الناس ما يشوفوش في اليوتيوب المشاريع الضخمة الدوليه، كما يقولوا. ادخل اليوتيوب تتمتع خويا العزيز. بصح سعيد سعيد، سامحني نزيد نهضر كلمة الاخرانية وروح، والله العظيم سامحني صاحبي، تروح انت. سعيد، دقيقة بك وروح، هاي كلمة برك. هذيك تهضر مع الناس اللي عندها الحريه، هذا احنا مزال مستعمرين، هذا ما كان. انا نهضر dans le vide، والله on parle dans le vide، ونقول لكم السلام عليكم من هذا المنبر. سلام، toujours. الله يعاونك. Toujours la bienvenue خويا، مرحبا بك. OK، الله يبارك فيك. قلت لكم مثلا كي تدخلي sur يوتيوب، تدخلي مثلا اضخم les machines الكبار هذوك، الالات الكبرى هذيك تاع كيما نقولوا تاع 10 ملايين اورو مثلا، 20 مليون اورو، 30 مليون، 40 مليون، كيما نقولوا شغل كي الطياره. نعطيك مثال بسيط، مثلا هذيك اللي دير الطرقات مثلا، اللي دير الكوتون، اللي دير البيطون، طريق مثلا، هذيك تمشي بال GPS. هذيك الا حطيتيها، bon، كبيرة ماشي قد الدنيا، تجي في البابور، bon، تجي pièces détachées، على كل حال تجي des morceaux. Bon، هذيك اذا قلعت مثلا نقولوا من Alger تحبس في تمنراست، فهمتوا؟ بال GPS تمشي عليك وعلى ال béton. Une année انت درت autoroute خويا العزيز، une année وانت درت autoroute. ما تحكي لي لا كذا لا لا، ما كاش منها ولا راني نحلم، ولا عليك ال béton وال ciment وال gravier والحديد والقدام. الماشينه اذا تريقلات يا مناش تحبس في تمنراست، عندك تخبط 10 متر من اليد، 20 متر خويا، تمشي بال 20 متر خويا العزيز. عندك كل يوم 20 كيلومتر، كل يوم عندك l'équipe تاع النهار و l'équipe تاع الليل، فهمت كيفاش؟ وعندك الاخر الجماعة تاع les compacteurs وكذا منا، ولا الجماعة راهم يمشوا يتسمى يكومباكتيو في الطريق ويدوا الحجرة ويديروا يمشوا، يتسمى راهي الجماعة راهي تمشي كيما نقول غير mille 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 mille. عندك تقريبا واحد 20 stations ولا 40 stations كل ولايه، مثلا نقول تقسيم 1500 كيلومتر Alger تمنراست ولا 2000 كيلومتر، لا ما على باليش شحال، تقسمها على الولايات، chaque ولاية تمد 30 كيلومتر، يشاركوا كاع في المشروع هذايا. واين الاموال؟ اين ذهبت عندك الاموال؟ Alger تمنراست، عندك Alger تشاد، عندك Alger سينيغال، يولي عبور دولي، عبور دولي. يا حسرة. رايك. non لا لا، كاين ناس ما يعرفوش. لا لا، انا كي نهضرها شوفي على بالي يا حسرة، على بالي باللي حلم بصح. والله ما يشوفوا. شوف عطيهم كرشهم، كرشهم خويا السعيد، يحبوا كرشهم، يحبوا الكرش. نعمل الفكرة ما يهضروهاش. ما يهضروهاش، يحبوا كرشهم، يهضروا غير على الكرش و tout va bien، الكرش و tout va bien، هذا ما كان. يهضروا على الخبز، يهضروا كيما نقولوا شغل على التفاهات، parce que لو كان ديري عبور دولي، عبور كيما نقول سكة الحديدية والطريق، عبور بحري كيما نقولوا، فهمتي اختي؟ الوين الشمال يولي يخدم، جماعة الشمال تخدم مع الجنوب. عندك مدينة سعيد. انا خويا سعيد، انا انت حبيت ترجع الى العصر القرطاجي. كانت قرطاج كي كانت الحضارة القرطاجيه، il avait su utiliser هذه l'endroit géographique هذا تاعنا. Ça faisait 2000 ans, il a su l'employer. حنا 2000 ans plus tard, on n'a pas su employer la position géographique تاعنا. Ah bien. On n'a pas su l'employer. هذه هي حضارة قرطاج، هذه هي. Entre l'Asie, l'Afrique et l'Europe, c'est un pont. والله ما يسمعوا بينا. On n'a pas su l'employer. نعطيك مثال بسيط، مثلا لو كان تولي السياسة مليحة مع الجيران المغاربة تاعنا، عندك اكبر ميناء لتحت تاع l'Atlantique، البحر يدخل حتى خويا، دير مضيق كيما مضيق بنما ومضيق سويس، قناة السويس تقدر لتحت ب les engins اللي كاينين، ب les engins اللي كاينين. شوف نقول لك عامين تقدر دير bassin تحتها، دير تزيد دير canal تاع مثلا 10 كيلومتر ولا 20 كيلومتر ولا تحفرها خويا العزيز. عندك المربعات الاسمنتيه هذيك l'usine خويا، تخبط ودير ويولي عندك port لتحت اخويا العزيز. ومن بعد عباك لو كان تحفر الحفير هذايا، الطلاين يعاونوك خويا العزيز، الطلاين يعاونوك. علاه يعاونوك؟ راح تصوفي مدينة البندقية فينيس من الغرق، يولي تتحكم نتايا المياه تاع البحر تاع ال bassin تاع ينقص بنسبة واحد 20 سنتيم ولا 30 سنتيم ولا حتى 50 سنتيم خويا العزيز، parce que تحت الكل يدخل الماء للبحر، يدخل الصحراء تاعنا ينشف كل يوم. توجد هذا ال projet هذا تاع بن شريف خويا العزيز، كان قالوا في التسعينات بن شريف تشفى عليه. بارك الله فيك، كاين تاع بن شريف. هذا المشروع كانوا يضحكوا عليه. يضحكوا عليه، ربي يبارك فيك. Eh ben c'était un projet de rêve. قال لك on va donner vie الصحراء، تولي الصحراء t'imagines avec un grand lac، تولي كاليفورني ولاس فيغاس و c'est vrai, c'était un très bon projet، ولكن هي على كل حال اخويا السلام عليكم. السلام. السلام. هي فكرة تاع انك دير قناة مش حاجة كبيرة، يعني هي فيها عرض نتاع 2.5 كيلو على حوالي بينها وبين تندوف كاين واحد ما تلحقش 300 كيلو، يعني مش 200 كيلومتر، 200 كيلومتر، 200. هكذاك 173 exact يعني. ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة على المعلومة هذه. أني كنت في المنطقة هذيك، دخل من تم قناة، تشوف احنا نستفادوا، المغرب يستفاد، تولي فيها الصيادة، تولي فيها التجارة، ومن تم عندك غار جبيلات، من تم لوح وبعد الحديد. ابعد، شوف ابعد، عندك زوج حاجات في غار جبيلات، عندك الفحم الحجري والامريكان يحتاجوه، وعندك حاجة خلاف من غير الفحم الحجري، الحديد. دز الحديد الامريكان direct، خاطرش علاه تجيك en face البابور يحكم. ربي يبارك فيك mon frère. كي يروح ال bateau هذاك en face، وين يخرج؟ يخرج direct في نيويورك، 5300 كيلو راه في نيويورك. ربي يبارك فيك خويا المعلومة هذه، برافو. شنقريحه، شنقريحه هو اللي يحكم، شنقريحه. خواتي. اسمحي لي لو كان يعني ب les engins، دقيقة دقيقه، تروح عندك كاتر بيلار، عندك كاتر بيلار من الامريكان، صدقيني يعطيك الات ضخمة spécial، تكومونديهم spécial، في النهار تحفري ديك في النهار تقدري كيما نقولوا مسافه تاع مثلا نقولوا 100 كيلومتر تقسميها على الولايات تاعنا. يا خويا اللي كمل الحفير تاعو الاول عنده un prix. فهمتي كيفاش؟ هي مناقصه، سامحوني، هي مناقصه بالمكافاه. de la Tunisie. بارك الله فيك سعيد. نعم. سلام سلام. مليحة la proposition، mais bon، شكون اللي يسمع؟ مناقصه بالمكافاه، d'accord؟ نكونوا على اطلاع، هي مناقصه بالمكافاه، يعني اللي يسبق في ال projet الاول عنده نسبه مئوية تاع ارباح. بارك الله فيك، برافو. والمغرب. المروك يستفادوا والجزائر تستفاد، نستفادوا بكل. ما التطبيق شكون اللي يطبق؟ من؟ J'ai une intervention, j'ai une intervention. أنا franchement حبوا ولا كرهوا je suis anti-marocain ما ندخلش فيها باش نشرو معاهم. On peut le faire du côté est مادام on a des très bonnes relations مع تونس. De la Tunisie aussi c'est pas vraiment trop, ça va être واحد 300 كيلومتر هذا ما كان. Ça veut dire le canal هذا ما ça va pas dépasser 300 du côté sud. بصح كي تفتحوا مع تونس ça peut se faire de la Tunisie, ça peut se faire. Ça peut se faire. Ça peut se faire هي هاني معاك. وشي هو كي ديرو انت على تونس شوف انت المداخيل والمردودات، بصح كي ديرو انت على الصحراء من الجهة التحتانيه كيما واحد الداب قال لي انتم شاتيين تغرقوا الصحراء، واش فاهم في جدها ترن، واش فاهم فهموش c'est pour ça واش راني نهضر. واحد قال لي حابين تغرقوا لنا الصحراء، يا ربي يا ودي هذا قناة صغيرة ما تلحقش واسمو راحت الجزائر ولا راحت واش لحق 200 كيلو يا بغل الداب. كي قاعد هكذا قلت له انت مش هكاك تمشي الامور. ومن بعد عطيت واحد الاقتراح خلاف، كاينه واحد الماشينه على سبيل المثال، وش هو الماشينه هادية تخدم القدرون وتحفر ودير كلش، يعني كي تخدم لك طريق تخدم لك طريق. هاد الماشينه ما تقدريش تدخليها للجزائر خويتي، لازم تدخليها pièce par pièce par pièce، يعني كبيرة بزاف في 24 دقيقة. تخيلي انت في 24 ساعة، في 24 ساعة تقدر تدير لك ما بين 12 و 14 كيلومتر، يعني ما بين Alger هذيك وأضرار في 6 شهور ما تلحقش 6 شهور تكون كاينه طريق تاع aller-retour. والعرض تاع الماشينه هذه قداها من متر فيه 12 متر وكاين اللي فيها 18 متر، يعني تحدر دير لك طريق الذهاب وفي في ال retour دير لك طريق الاياب وفيها six voies، يعني امشي 200 امشي 300 تخدم لك طريق مريقله قد في 6 شهور، 3 شهور تاع ال aller 3 شهور تاع ال retour. هاي عندك اضرار بالشهر Alger تعود ديرها في 3 سوايع. يا حسن سوايع ونص يعني. العزيز ما تقنع النظام روح قنع بوصبع. voilà exactement بوصبع هذاك هو المشكل ماشي النظام، هو المشكل هو بوصبع. حبيبي روح قنعو كيما هاك، قنعو باللي عندكم نقول لكم دوك تقولوا لي الماء هذاك تاع البقاع غير يحبسوه، ادي غير 500 مليون دولار واه وتشدها تقعد لك 20 سنة وانت تخدم بها الطرقان، تجيب دراهمها وتجيب دراهمها وتقدر من بعد حتى انك تكريها لتونس، تكريها للمروك، تكريها لليبيا، تزيد تجيب لك المداخل. ولينا مبهدلين حق الله، ولينا مبهدلين. وش هو قلت لكم برك المشكل تاعها انها كبيرة تدخل في البابور، كي تجي في البابور تجي بياسات بعد تركبها وتبدا تخدم و démarrer. C'est pas un problème كي تجي بياسات وتركب، c'est pas du tout un problème. ايه parce que كبيرة كبيرة. قال لكم حمو هذا الشيء بعد الاستقلال ان شاء الله. وانا الانسان يدير يخمم في راسو، اللي عنده حاجة في projet ولا عنده يخمم يهضر عليه وعليه. voilà خليونا نعيشوا بالاحلام هكا خير ما خليونا في énergie négative هكا c'est. اذا سمعت يا النظام الجزائري راك تسمع الشعب الجزائري اللي تقول يعارض يسب برك، هو عنده افكار الشعب الجزائري على ما تسمعوش. انا هكا دايرين صباعكم في وذنيكم هكايا. كان عندي الميت انا كنت نهضر وحدي على بالك. قول والله كنت نهضر وحدي. معليش. شوف واش كان يهضر اسمح لي la machine تاع الكودرون هذه، اسمح لي خويا العزيز، la machine اللي تحكي عليها نتايا تاع البيطون هذه، bon هذه لازم تجي في باخره ضخمة، فهمت كيفاش؟ ومن بعد يخرجوها pièce par pièce، ومن بعد عندها satellite، اسمح لي عندها تمشي بال satellite هذه كي تمونطيها وتسقمها وكل حاجة، تمونطيها شغل على une base تاع بيطون، فهمت كيفاش؟ ومن بعد تشغل واش دير كي تقلع. اي لازم يكونوا قدامها جيش تاع الكاميوات وتاع les niveleuses وال compacteurs وكذا منا، يكونوا قلعوا déjà، يكونوا هذيك واحد يكونوا سابقينك بواحد 100 كيلومتر بال compacteur والحجر وكذا منا، يسقموا لها الطريق bien bien كيما نقولوا au millimètre. ومن بعد تجي هي كل يوم عندك 20 كيلومتر، 15 كيلومتر، 20 كيلومتر، وما كي تكمل الطرقات تاعك و tapageur ويكون يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. من بعد كي تكمل تبيعها l'Afrique، كي تكمل تبيعها l'Afrique. ما نبيعهاش، نكريها. بلادنا وين تكمل في بلادنا، بلاد كبيرة صاحبي. انا نفضل اني نكريها، انا نفضل اني نكريها. بصح خاوتي، mais خاوتي الجماعة لام هنايا حنا ماذا بينا في عامين تجيب ال double تاع صواردها. بارك الله فيك. mais خاوتي، mais كان عفسه، الجماعة اللي يديروا فوتوشوب واللي عندهم كيما des maquettes شابين وكذا منا، ماذا بينا كي يطلعوا ال live يديروا لنا فوتوشوب، يديروا لنا كذا، يجيبوا لنا les machines، يجيبوا لنا يوروا للناس. حنا ماذا بينا. خويا سعيد، هذه عجبتني الفكره، هذه الفكرة عجبتني، غير هذه كنت حاب نقولها لك من قبيل. قلت لك يعني هذا هو دورنا justement، نعت للشعب هذا باش يعرف، لانه هو الشعب هذا ما يعرفش للاسف الشديد. حاشاكم وحاشا قدركم، بغلوه مسكين بهذيك تاع نحن اقوى ونحن اكبر ونحن ما على باليش ونحن كذا. ويطلع يسب ويكفر. اثينا، تقدر تروحي. سعيد، واحد des vidéos sur le sujet. ربي يبارك فيك. des vidéos sur le sujet. دوك نخش sur جوجل ونشوف la machine. la machine، ديري اكبر الالات في العالم، ديري اكبر الالات في العالم تعبيد الطرقات، télécharger ها، ديريها في الفوتو، ديريها. ما عنديش عربيه، mais français لازم نكتب. لا لا، ديري les plus grands engins au monde pour faire les autoroutes. تعملوا والله غير شوفوا لي يا خاوتي، والله غير الحلال وبين الحرام وبين كيما يقولوا، والله غير باينه، ما نكذبش عليك. اللي بنى المطار تاع قطر، اللي بنى l'aéroport تاع قطر عنابي، هو اللي بناه، هو اللي دار. انا بالي هذيك بها، انا بالي هو المهندس، c'est un architecte هذاك. ربي يبارك فيك. architecte ايه. عنابي، oui، من عنابه، oui. سمير البرنوسي، برنوسي ولا داب لي اسمه على بالك، هو المهندس يعني، هو اللي دار لهم les plans كذا والامور هذيك باه رجلاوه. سعيد الباز، تعرفوا سعيد الباز؟ نسمع به اكيد. اما لا، ادخل la page تاعو فهمتوا خوتي؟ و la capitale déjà خاوتي، faut changer la capitale d'Algérie. المنيعة. اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي، بالعقل، عمرها تاريخيا ما كانت. شوف l'Europe، شوف يعني البلدان كلها، ما تلقاش une capitale au bord de la mer. Déjà درنا une erreur من 1830، la capitale تاعنا جات au bord de la mer، جات la marine française. في العالم بكل، في العالم بكل ما كانش capitale على البحر. يا خويا ما قطعتكش ربي، علاه انا نقول نفس الشيء. قلت يعني بلي dans l'histoire humaine كاع les capitales، يا روما يا باريس يا لندن يا برلين يا شوف كاع les capitales sont toujours protégées à l'intérieur du pays، parce que علاه؟ كي يدخل العدو هذاك، l'ennemi كي يدخل، يدخل généralement ب la marine، généralement يدخل ب les frontières، donc la capitale تكون بعيده. Ça donne le temps باش les politiques هذوك ينظموا la résistance، ça c'est une chose. Secundo، يهربوا les documents essentiels، la fortune، كيما مثلا 1830 داو لنا les documents في قصر حسين داي، داو لنا l'or، le diamant، داو لنا كلش، parce que تاك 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 خداو la capitale. لو كان كانت la capitale à l'intérieur du pays، لو كان déjà نظمت la résistance. هما في ال nord، فرنسا في ال nord، la capitale هذيك اللي راهي à l'intérieur du pays راهي تنظم في la résistance، والقيادة راهي هربت، تخبات في كاش بلاصة وين ما يتحكموش، يعني le pays، البلاد ما تطيحش، البلاد ما تطيحش. هذه يهضروا على مشروع هذا depuis وقيله، والله je pense depuis 20 ans هضروا لنا، قال لك ils vont faire la capitale عين وسارة، وشفنا les plans، شفنا كلش يعني، mais وين راه هذا المشروع؟ لا مش 20 ans، لا لا مش 20 ans، الوقت من وقت. سامحني. Les voitures ما يقدروش يكروازوا بعضهم في la capitale، وحتى l'expansion de la capitale تاعنا ما عندهاش l'expansion. Où est-ce que va faire l'expansion؟ خلاص عندك من هي les terres agricoles كاع. سامحني خويا، سامحني حبيبي، يعني نصحح لك اذا شديت، سامحني شتي نصحح لك برك واحد المعلومه، واش عندها 20 سنه. خويا خليتني نكمل وصحح لي. Pourtant هضرنا على هذا الموضوع بلي واحد كيهضر خلوه يكمل ومن بعد صحوا له. كون يعني عندك شوية patience. ما تروح، انا عندي الافكار تاعي هذيك. Tu peux noter خويا، tu peux noter l'idée تاعك خويا العزيز. شوية l'avance، essence essence 2.0، essence 2.0. تفضل خويا، تفضل. هاي لك، هاي لك، هاي جبتها. هذه تاع هاي جبتها، اسمحوا لي، هاي جبتها. هذه هاي شوف، كاينه هذه، كاين من كلش، صديق، كاين تاع الامريكان، كاين تاع la Chine، كاين من كل بلاصه، وهذا c'est le top en fait des engins qui des chantiers تاع الكودرون. Faut laisser la photo هذه كيما هكا، faut laisser يعني comme sujet du live. برافو، هذا هما les machines اللي يخدموا المنشآت الكبرى، برافو. ديري لها un titre اختي، الا قدرتي ديري لها un titre، machine وماشي كيسم اله les je sais pas، une machine pour construire les grands projets، voilà، بالعربية ولا بالفرنسي. هاي التحتانيه هذه دير الطرقات، هذه تاع الطرقات هذه، الله اعلم. C'est un bâtiment. Oui يخا، واش بيك؟ ماشي قد الدنيا هذه، باش تجيبها هذه لازم تجيبها على غير جبيلات، c'est impossible تجيبها على الجزائر. هذه منين تجوز لك هذه؟ ولا تجيب لي ب les morceaux. ب les morceaux، voilà، ب les morceaux. ب les morceaux في كيما نقولوا شغل، فهمت كيفاش؟ هذه هي. Bon حبيبنا فريد، واش حبيت نقول لك، راني بعث لك في ال privé التليفون تاعي، نبعث لك واحد le plan انا هضرت عليه déjà depuis 5 ans là، واحد دولة الصحراء dessiné un dessin، دار un dessin شباب، l'aéroport تجي في منيعه. Vraiment انا هضرتها والسيد شغل عجبته القصره، راح حكم ديسيناها. تشوف ال dessin هذاك راسك كيفريني خويا العزيز. Il faut la poster هذه خويا العزيز، il fallait la poster، il fallait exposer l'idée، ما تبقاش بيناتكم برك، fallait la poster، fallait. نقدر نبعثها لك؟ Est-ce que نبعثك sur واتساب؟ Oui. لا والله ما نعرف نطلعها، والله ما نعرف نطلعها انا، كيفاش يطلعوها؟ انا بالك. انا تاني نخدم بالتليفون، يعني ما عنديش فيه حاجة كبيره، لو كان راني اسمح لي انا. دقيقة، mais كيف تطلع؟ والله لازم نطلعها على بالك. انا حبيت ندير لها فوتوشوب، حبيت ندير لها فوتوشوب ونطلعها، فهمت كيفاش؟ شغل plan ما شاء الله، لو كان يعني يديروا به الاعتبار، يولي ال profil تاعي يولي هذايا. Il fallait l'agrandir، il fallait essayer de تنشر هاد l'idée. شوف شوف شوف. تسمى دزيتها لي انا خدمة تاع سيبار. صح، دوك نبعثها لك خويا العزيز، دوك نبعث لك الواتساب تاعي، شوف ليا. كي يكون عندي الواتساب تاعي، شوف ليا. يكون عندي شوي وقت نشوف كيف نديرها لك في السيبر. يا OK. التليفون ما يديرش حاجة كبيره. ما لقيتش من نكتبها، يا خلي la prochaine fois نكتبها هي الاولى، parce que درك عييت نفركت باش نكتب le sujet ما صعيبة كي تكوني في live، انا ثاني j'ai pas pu في ال live، ما تقدرش ديري، والله ما قدرتش، انا ثاني ما قدرتش. كاين une option بلي يقدروا يكتبوا، mais انا ما نعرفش بكل صراحه. اي كاينه، بصح ما عرفتش كيفاه، la prochaine fois نديرها بصح. Parce que كاين اللي يجي ال live يشوفها bâtiment، تبان bâtiment، ما تبانش machine، انا نشوفها bâtiment. Oui. الدنيا خويا العزيز، بك هذه الا قلعت، هذه الا قلعت من Alger خلاص، aller-retour درت autoroute خويا العزيز، يا تولي كيما قال الاخ، يا تولي تكريها. ما تقوليش باللي حلم، باللي Alger تمراس حلم خويا العزيز، c'est impossible mon frère. نجيب الماشينه هذه، c'est bon، الطرقات c'est bon، ومن بعد عليا غير الشجر، الشجر بك، هذا ما كان. كل 25 كيلومتر ندير بير. شوف ليا Alger تمراس، شوفوا خوتي، Alger تمراس كل 25 كيلومتر déjà عندي station تاع pompe à essence، كل station ندير له بير بير، ونقول له خويا بالبير هذا ماذا بيك دير champ تاع زيتون، تاع اللوز، تاع كذا، تدبر راسك، هاي البومبا، هاوليك les moyens، هام تراكتور، هام لك كذا. خويا العزيز، من تمراس ل Alger شحال pompe à essence تكون؟ توسي الواد سوف، عندك بشار، عندك تندوف. دقيقة برك باه نفهموا برك دقيقة. يعني راك تقول كما يقولوا لها بالعربية موقع الاستراحة هكا. يعطيك الصحة، موقع الاستراحة. نعم صح، OK. كل 25 كيلومتر كاين station pompe à essence، هاو التراكتور تاعك، دير اللوز، دير الزيتون، دير عندك بومبا وعندك فلاحة وعندك اوتيل. هادو الجماعة اللي يوتيليزيو طريق Alger تمنراست، جماعة افريقيا يوليو يعقبوا علينا، اللي يجوا اوروبا يعقبوا علينا. C'est des génies اللي داروها franchement. L'Algérie c'est la porte de l'Afrique. Oui بارك الله فيك. بصح les machines هذوما، les machines، l'État تاعنا ما حبش يوري les machines هذوما، ما حبوش يوروهم للشعب الجزائري، ما حبوش يوروهم les machines هذوما. يجي يخرط عليه يقول لك باللي ما تقدرش دير يسرقوهم، parce que الدراهم يسرقوهم ليهم، ما يجيبوش هادو، يسرقوا الدراهم ليهم ولادهم. شفتي déjà مولات ال live déjà ما عرفتش la machine. حنا ماذا بينا نبارطاجيو. ايه حتى هضرت عليها انا، يعني جات في جبدينا نهضروا على الصحراء ودخلوا c'est énorme، شحال كبيرة. ايه هضرنا على القناة وقلت لكم ال machine تمشي بال GPS، تمشي هذه. هذه قلت لكم تمشي بال GPS وتدخل بياسه ببياسه، ما تقدرش تدخلها ضربه واحدة. Impossible. هذاك اذا قلعت اختي، هذه اذا قلعت خلاص ما يحبسها حتى واحد. يا ديني واش يخدموا، حنا نوم العافية. حنا بغيت نسنا باش نفيقوا. حنا يعرفوا غير المراة، يعرفوا المراة يسبوا، يعرفوا غير يسبوا، يعرفوا غير يسبوا يخسروا. شوفي ليا la machine هذه كي تبدا تبنيها، كي تجي la pièce تاعها، مثلا نقول بابور دخل جاب لك الماشينه، واش تروحي ديري انتيا؟ تروحي توجدي المساحة اللازمة لبنائها. صح. ديري ال ciment تاعك، ديري ال ciment تاعك، دير la plateforme تاعك وتبداي تمونطي في الماشينه، parce que ثقيلة بزاف اذا قلات باينة الدار. بعد واش ديري انتيا؟ تعطي الموقع الاستراتيجي تاعها، اسمحي لي، تحطي الموقع الاستراتيجي تاعها، le plan déjà يكون انت عندك le plan تاع الطريق السيار كيما يقولوا، Alger تمنراست، ومن بعد تتصلي بالامريكان ولا بكندا ولا يعطوك l'accès تاع ال satellite. ومن بعد واش ديري انتيا؟ الجماعة يكونوا مشاو ب les camions، ب les compacteurs، ب les niveleuses، بكذا، تعبيد الطريق، ينحيو الحجر، ينحيو كذا، ينحيو كاع، ينقوا لك الطريق، ينقيوها. الماشينه اذا قلات تولي تلحقي غير البيطون انتيا، ومن بعد المؤونة الخدامة، الماكلة والشراب وكذا منا، والدوش، les camions تاع الدوش الخدامة وكذا منا، يوكلوا الخدامة، يبداو يجيبوا الماكلة للخدامه من الشمال، الماكلة الاخر صوالحهم الدوش تاعهم وكذا منا. عندك l'équipe تاع الليل، عندك l'équipe تاع الليل و l'équipe تاع النهار، عندك 20 كيلومتر par jour عندك. فهمتي كيفاش؟ Bon الجماعة راهم يديروا في الكودرون، Alger بشار، والجماعة 6 شهور تكملها، 6 شهور تكملها aller-retour. بارك الله فيك. الجماعة واش راهم يديروا؟ كل 25 كيلومتر يحفر لك بير، البير ويحفر الشجر، الشجرة c'est obligatoire، الشجرة c'est obligatoire. كل 20 متر عندك شجرة، كل 20 متر عندك شجرة، ومن بعد goutte à goutte تاع الشجر. اختي سمحي لي، تولي جنة فوق الارض. فوق الارض صح. خدموا تاعنا. يا خويا سعيد، نعطيك معلومة، نعطيك معلومة عن خبره. في اضرار داروا واحد المشروع ما بين بلديه اضرار ودائره اضرار حتى للمطار، كاين 32 كيلومتر. جابوا نخل، les bébés تاع النخل، شجيرات صغيرين، حط 6 في 6 في 6 في 6 في 6، تروح تعطيها بركله دير طرق، النخلة هذيك يابسة يابسة 200، جابوهم حيين هذوك النخل موته على طول 30 كيلومتر، كل 10 مترات ولا عندك 3 4 شجرات. بصح انت النخلة كي تحطها في الارض اللي ما راكش دارس الارض هذيك الا تحتها الماء ولا لا، النخلة راح تتعذب باين يلحقوا العروق تاعها للماء صحيح. بصح انك تحطها في ارض وين ما كانش تحتها الماء بكل وما دير لها شي، لو كان التقطيره هذيك ال goutte à goutte تموت ولو خشب خلاص، هذوك النخلات ولاو حطب. كيما barrage هذاك اللي خدموه ثاني سقسوا ناس اضرار يقولوا لكم، راني على بالي، شفتها بعيني مش حكاولي، شفتها بعيني. هاي المصيبة وين 30 كيلومتر تاع شجر à gauche à droite منه من النخل يبسوا ولا حطب، ما داروا لهم لا هذاك الري. المباشر، لا الري بالتقطير، لا الري عن طريق الفقارة، لا الري عن طريق البير، ولا الري عن طريق التقطير. Le suivi ما كانش le suivi. حنا الارض من تحت، شوف النخله الارض تشتي تنجح لك النخلة في الصحراء. ولا غير حطمونا ولا غير. سامحيني خويتي، دقيقة باش نكمل في المشروع. تشتي تنجح لك النخله، تروح للبلاصه، كي تحفر تلحق على الاقل لازمك تكون عندك ما بين 12 و 14 متر تبدا تقيس الماء، خاطرش العروق تاع النخلة يجوا طوال، تلحق عندها على الاقل وحدها تشرب روحها. انت تروح تحطها وتحت الارض نتاعها ما كانش الماء، ومش داير لها لا تقطير، لا ري مباشر، لا ري منتظم، لا ري مؤقت، ولا ري كما قلنا احنا بالمرشات، ما كانش. يبسوا النخيلات هذوك يبسوا. هذه هي، ما كانش تأطير، ما كانش برمجه. سي يخدم برك. المهم مشروع، عطاونا 30 شجرة نغرسوهم، ماتوا حياو، ما يهمناش الامر، المهم جا نديو تشيبا هذيك. c'est ça le problème، ما كاينش suivi. شوف، imaginez les projets هادو تاع la machine هادو اللي هضرتو عليها وكلش، qu'est-ce que ça va faire comme vie؟ déjà نحي l'encombrement على le nord algérien. Le nord c'est l'encombrement، راهو نطرطق le nord، appartement غالية وما كانش في وهران، في Alger، في بجاية، في un peu partout. غاجي هذاك يطرطق في le nord، يولي يهبط شوية لل sud، ومن بعد ils vont construire des villes، des grandes métropoles تماك في ال sud. وزيد ثاني le plus important، la question que je me suis toujours posée: علاه في بلادنا مازلنا نبنيو les ghettos، الباطيمات؟ pourquoi؟ علاه كون نروحو نسكنو في ال sud، نعمرو le sud algérien، يبقى نقضيو على سياسة الكيتوهات. خلاص، ال ghetto algérien يولي يسكن في دار في الارض il a un jardin. علاه حرام علينا يعني شنو؟ هذه هضرت. انا عايشين كلنا في ديار avec jardin وكلش عادي ومواطنين عاديين. كي تقولها هكا l'Algérien يقول لك شكون انت؟ يا ودي انا مواطن عادي وساكن في دار في الارض وعندنا jardin ومواطن عادي، ماني لا وزير لا والو. حنا في البلاد يقول لك شكون انت؟ شكون؟ ايه، حنا ينحيو لنا سياسة les ghettos. انا je pose la question: علاه في بلادنا on construit des ghettos؟ وكي تشوف la carte géographique تشوفها c'est un grand pays، un très grand pays، كي تدخل للبلاد تلقاها des ghettos، des villes bétonnées، complètement bétonnées، لا فيها jardin، لا فيها espace vert، لا فيها والو. و surtout les constructions هذوك les ghettos، حي 200,000 مسكن، حي 70 مليون مسكن، حي 17,000 مسكن. مازلنا في هذيك يعني la construction de béton، bâtiments. des forêts de béton en fait. des forêts de béton. شوفي الامارات qui sont très loin de l'Europe، بعاد عن l'Europe. Normalement حنا c'est nous les premiers à prendre l'exemple allemand، l'exemple anglais وكلش، هذيك تاع système تاع les villes sur terre وكلش. حنا اللي قراب جيران، tu vois، mais حنا ما خديناش. في الامارات chaque citoyen عطوا له وقيلا je pense 60 sur 40 متر، 60 sur 40 متر باش يبني الدار تاعو. Il a 60 sur 40, entre une maison et une autre, il y a environ, je pense toujours une distance de 10 mètres. علاه la distance de 10 mètres؟ Première des choses pour l'intimité، كل واحد عنده l'intimité في دارو، ويكون العياط، يتعاونوا، يتعاركوا، ما على باليش، ما يسمعش الجار. Ça c'est une chose. Deuxième des choses très importante aussi pour les incendies، كي تشعل النار في دار ما تنقلش للدار الاخرى parce que y a petit peu distance بيناتهم. علاه ما نديروش des projets كيما هاك لبلادنا؟ علاه مازلنا في سياسة الكيتو، باطيمات، الباطيمات، الباطيمات؟ خاطر الباطيمات فيهم دراهم وهي قاعدين يسرقوا بيهم خويا. نعطيك انا مثال صغير، مادامنا هضرنا على الصحراء، انا نعرف المنطقة بشار فيها 320 الف مواطن. لو كان نحكموا بشار هذيك، نحو منها الواحات، نحو منها وشي والاخر، الجبال، المزارع، الامور هذيك بكل، كل بشاري له الحق انه يعطوه 2000 متر مكعب مربع. لا ديروا لي انت في البايط نتاع السردين كيما واحد la cité يقولوا لها حي الزريقات. هذيك la cité زريقات في بشار cité، في بشار cité. يا تفضل يزيد يفضل، كي تمد انت 2000 متر مربع لكل واحد من هادو 320 الف بشاري تزيد تفضال من بعد. وهذا قلت لك نحو المزارع ونحو الواحات ونحو الجبال ونحو الطرقان ونحي ونحو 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 ونحو، من بعديك تقعد هذيك 2000 متر صافية، يدير دار تاع 2000 متر، يدير دار تاع 200 250 متر مربع، 300 متر مربع، دار كبيرة يكون معاها جنان ويزرعوا. ولا شتا يدير piscine صغيرة، يدير وحده صغيرة يعوم فيها، شكون يسالو؟ Pourquoi pas؟ Pourquoi pas؟ n'a pas le droit. هذه مش معيشة تاع امراء ومش معيشة تاع فقراء، ça va يعني، مش حاجة يعني، ça va، يعيش على الاقل الكرامة تاعو. مادام ربي، شوف، مادام ربي. دير لي انت، دير لي في القنادسه، تروح دير لي cité زيريكات، روح وسع cité زيريكات هذه تشوفها دوخ، باطيمات داخلين في بعضها، هاك وحده معوجه، هاك وحده داخله. ما كان لا l'aération، لا l'espace vert، لا الشمس يدخلهم للديار. ولا شتي الجاية بال climatiseur ما تحملهاش. Exactement، شتا dernière fois les bâtiments في بجاية داروا جدد زعما، والله غير نخلعت، عندك لاصقين في بعضهم البعض. ça veut dire كي تسكن انت في ال deuxième، في ال troisième، ما عندك الحق لا في الشمس، لا في الريح، لا في الهواء. au même temps حطوهم في واحد الجبل، كي تهبط في ال bâtiment هذيك تطيح يا ودي، تطيح لتحت. ما كان والو، aucune étude du terrain. الناس قبل ما تبني ال bâtiment. بشر المساحة تاعها 185,000، 185,000. اسمعني اسمعني اسمعني، بشار المساحة تاعها 185,000 كيلومتر مربع، بمعنى راها فايتة شوي، الله أعلم، ولا ناقصة شوي تونس. تونس هي 12 مليون يا دين الرب، كيف بشار فيها 300 ألف ما قدرتوش تريقلوها؟ بشار يا دين الرب، ما النظام هذا يخرجك من عقلك. 5 مليون algériens. اي، بشار هي كبيرة على تونس، قد تونس. نقص لك 5 مليون minimum. إيه؟ انا نقص الغاشي على les villes nordiques هذوك باش نخدموا. تونس 12 مليون وتونس صغر شوية على بشار، ما تهبلش. يا ودي خاوتي، شوفوا لي، كارثة كارثه، كان عرفت نقولها لكم. Bon، déjà ال live ما طلع ما والو، يحبوا يسمعوا غير التفاهات. على كل حال نحن، شوفوا لي يا خاوتي، نحن يا كمشان حل خير من شوالي ذبان. انا معاك خويا، même انت الله يبارك، راك ما شاء الله، même الاخ، الاخت هذه، الله اربعة من الناس، الله يبارك، ما شاء الله. يبارك فيك خويا، ربي يوفقك. والله j'ai aimé le partage avec vous، والله العظيم j'ai beaucoup aimé franchement. المقوله، ربي يحفظك. شوفوا لي، المقولة تاع يوسف كمال تومي. يوسف كمال تومي راهو كما يقولوا بروفيسور ودكتور وباحث في الولايات المتحدة الامريكيه. جابوه لهجره الادمغه، بكري كانوا يديروا حصة هجره الادمغه. ايه، نشفى صح. هجره الادمغه. التومي واش قال لهم؟ جابوه، كي جابوه قال لهم: يا ودي لا عليكم تافونسيو في زمن ما معين، عليكم بالتربية والتصفيه. قام التربية والتصفيه، ونخرجوا من التربية والتصفيه نخرجوا العداله. صح. ومن بعد قال لهم نصوتي ولا عفسه واحدة اخرى، قال لهم نحن بوابه افريقيا، قال لهم عليكم بالطرقات، قال المجال الجوي، الملاحة الجويه، السلكه الحديدية والموانئ، والسلكه الحديدية والطرقات والملاحه الجويه. قال نخدموا غير العبور برك حنا. قاموا ودي نقطة مهمة لإفريقيا ولأوروبا، قام نحن همزة وصل ما بين أوروبا وإفريقيا. فهمتوا كيف أخوتي؟ حنا مازلنا ما درنا والو، ما درنا حتى حاجة. التومي حاجة، زيدك حاجة حبيبي. اسمح لي اسمح لي، التومي هذايا يعني روحوا دخلوا لجوجل، ديروا كمال يوسف تومي. التومي هذايا بكري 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 à l'époque باش يهضر معاك، باش يقول لك hello ولا how are you، تعطي له 25000 اورو للساعة باش يحكي معاك بركه، 25000. دوكا بالك peut-être دوكا 50000 اورو للساعة دوكا. المهم هذا السيد تومي هذايا عنده اسرع mémoire في العالم، اسرع robotique في العالم، اسرع يعني الشركات العالمية المصنعه فيراري، كاتربيرا، مرسيدس، هذو الشركات العالمية تحت رحمته. وفي الجزائر هو هما تحت الرحمه، هو تحت الرحمه. فهمتي كيف؟ والله كيما قلت لكم، هو على بالك الحق الالمان، على بالك الحق الالمان، سمحوا لي خالتي، على بالك الحق الالمان. Cartes mères، هو يطير في les cartes mères. بارك الله فيك. عندك، اسمح لي. les cartes mères. دقيقة اخونا، عندك بلي التومي كي يدخل لالمانيا يدخل على بساط احمر، تسمى tapis rouge خويا العزيز. تحت رحمته. واش بيك انت؟ عندك واش يقول مرسيدس؟ واش يقول لهم؟ يقول لهم العام هذا شحال كنت تخرجوا؟ يقولوا 1000 سيارة في العام. يقولوا bon، نطور لك les machines تاعك تخرج 2000 سيارة في العام. اي روبو يا ودي، واش بيكم؟ هذا كنت ياكلوه في الجزائر. والله ما يخ قسما بالله، وبالقاسم حبه هو ذاك واحد المسيلي، الرقائق الهاتفيه، الرقائق الهاتفية، ممسيله السيد ممسيله. L'IRM scanner من تلمسان. هذاك تاع المسيله راه معيطولو من تايوان، مشاتين يجي يدوه التايوانيين. الرقائق الهاتفية من مسيله. ابيك باللي الجزائريين كون يديروا ازمة عالمية في التليفون الهواوي ولا الايفون ولا وسامسونج، اقسم بالله يديروا ازمة عالمية. ما خويا العزيز ولا غير حطموا الجزائر، هادو كان يروحوا علينا هادو تتسقم البلاد. القمع القمع القمع، العسكر هما اللي مخدين الجزائر. هما سبابنا هما. هذه la photo كنت توريها للناس والله ما يعرفوها مساكن، والله ما يعرفوها. صح ما يقدروا يحسبها باطمه توري له هذيك باطمه غير الماكلة، عندهم الصاروخ كاع رايحين فيها. يقول لك هذه باطمه، يقول لك وين هذه ما يعرفهاش كاع، يقول لك هذه ماشي ماشينه هذه باطمه. سهبلت الناس. يا ربي وين رانا يا العلماء اللي عندنا؟ واش بكم l'IRM scanner جزائري خوتي، واش بكم نتوما؟ صح l'opéra ريغن رئيس الامريكي، شكون اللي opéra؟ جزائري. جزائري سكن في بليده، سكن في بليده. راح لي اسمه والله ما عنديش المعلومة هذه. opéra رئيس الولايات المتحدة الامريكية. والله impossible يعاود مهبول هذا يولوا للجزائر، انت مريض. هو من بليده من باب السبت، الله اعلم، من باب السبت، هو من باب السبت في البليده. هو عاود c'est pas possible قال لك والله جزائري سكن في بليده. والله يشوف باب السبت، هو ولد باب السبت والله اعلم، ولد باب السبت ولا ولاد يعيش؟ رشيد ولاد يعيش يا باب السبت. شوفوا لي رشيد يسكن في بليده ويبحث عن المعلومة هذه. ريغن سلام خويا كمال، سلام. ما كاش les opéra، ضربوا le monde entier، خافوا كاع يدناو، خافوا كاع يدناو. والله غير رشيد يسكن في بليده. صح المستشار الصحة في امريكا شكونو دوكا؟ للصحة ياك؟ بالصحة في امريكا شكونو؟ ما تقولش جزائري. والله غير جزائري يسكن في الصحة، وبالاخص الصحة للناس التي تعمل في البيت الابيض. حدد، زيد حدد. بارك الله فيك. شكون هو الناس اللي تعمل بالبيت الابيض من الرئيس ونزل؟ جميع انسان مستكلف عنده مهمة مستشار الصحة في البيت الابيض الامريكي، مش في امريكا، مش مستشار عادي، مستشار الصحة، مستشار الصحة في البيت الابيض الامريكي. الياس زرهوني، الياس زرهوني، روح دير الياس زرهوني يخرج لك خويا العزيز. الله اكبر. ايه هو اللي شاد البيت الابيض هذاك، هو اللي طلعوش الجزائر، ما يجوش عندهم كفاءات الله ما شاء الله. شنو تجي دير معاه؟ مش ما يجوش، مش ما يجوش. يحيى شنقريحه، شنقريحه aucun niveau مهبول. نهضر مش نتكلم. تبون، تحية تبون، تحية شنقريحه. نجم نتكلم. هاربين علينا والله غير هاربين علينا. اش بيكي هذا يا كاينه عفسه نقولها لكم، كاينه عفسه نقولها لكم. ال projet تاع الاخر تاع بن شريف ça coûte rien دوكا، ça coûte rien دوكا. عندك غار جبيلات الحديد، وعندك المصنع. دقيقة اسمحوا لي خوتي، المشروع تاع بن شريف اللي دخل البحر من تونس لواد سوف ça coûte rien. عندك مصنع تاع القوالب الاسمنتيه mâle femelle، وعندك الحديد وال ciment، هذا ما كان. وعندك الاخر les compacteurs، عندك les poclains، وعندك les camions. دوكا دير contrat مع les Chinois، تجيب les camions، تجيب les poclains، تجيب دا ça coûte rien. كل يوم تحفر 20 كيلومتر. عندك la volonté politique la tête qui pense. Ça coûte rien، اقسم بالله ça coûte rien. عندك مصنع تصنع القوالب تاع الحديد والقوالب تاع ال ciment وانت فاريها خويا العزيز. ما يخدموش، حنا ما يخدموش، حنا يسرقوا، حنا عندنا السرقة sans pitié، ما كاش الخدمة. جي هنايا جي احكي الحكاية الفارغة هذه منين؟ شكون بديل؟ شكون كدا؟ دي حكاية كره، دي حكاية و démarrer. حنا شوف يعتمدوا غير هذاك البترول اللي كاين، هم لاصقين فيه شادين فيه بعشر يدين. يا ان شاء الله ينشف، ان شاء الله ينشف، ان شاء الله. انا هذا واش نقول، هذا شادين غير في هذاك يبيعوا فيهم، ما عندهم حتى حاجة تطوروا فيها، والو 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 حتى حاجة. نقول الله يجيب له نشفه. نحكي لكم واحد الحكاية. كنت واحد النهار في القهوة، واحد الزوج يعني قريب تقابط معاهم، قريب نوض قباض. الرجال هضره قالوا لي كيفاه نموتوا بالشر نضيعوا، كيفاه تقول الله يجيب له نشفه البترول والغاز وكذا. يا البغل يا الداب جاو لك تاع كنت راح نصرف قام واحد دزيتو من وجهه، قلت له اقعد ما تروحش حتى نكمل هضرتي، راك طاير اقعد في الكرسي اقعد. قلت له اسمع، قلت له المانيا، قال لي ايه. قلت له عندها بترول؟ قال لي لا. قلت له انجلترا عندها بترول وغاز؟ قال لي لا. قلت له فرنسا عندها بترول وغاز؟ قال لي لا. قلت له لا هما مطورين. ايه قعدوا ساكتين، ما صابوش يهضروا، ما عندهم والو. هضروا صرفقت واحد فيهم كنت انطق قدام الرجال، قلت له راني قدام الرجال نجادلك انا. قال لي كيف مال الحل؟ قلت له كاين حل خير من البترول وخير من الغاز. قال لي وش هو؟ قالوا لي وش هو؟ قلت لهم بكم وش هو؟ قلت لهم كنت تحلوا دماغكم تفهموه. هو الفكرة، هو التفكير، هو la matière grise. بعد هذيك خلصت لهم القهاوي تاعهم وراح. بعد كي هكذاك تخلصت لهم القهاوي تاعهم وراح. لا خويا العزيز، شوف ايوا هذه يا صاحبي. هادو خويا العزيز الله غير les restaurants والماكله والشطيح. ربوهم بالخوف. قبيلة live de سقلاب كان يهضر لهم هكا على الاقتصاد وكلش، اللي طلع معاه اخويا حبيتو ترجعونا كيما ليبيا اخويا ولا يسبوك وسوريا وربوتو بالكم منه، يعني شعب مسكين ربوه بالخوف، ربوه il a peur. يطلع بالواحد، سقلاب يطلع بالواحد يطلع بالزوج، عم باش تطلع معاه تمسخر بيا ما هو يحتك الحوار. لا يحتاج والله غير قلتها له في ال commentaire. ردوا بالكم شوي منه. لا اسمح لي قلت له هو كان مع بن non الوقت. لا قلت له سقلاب، قلت له بكل صراحة bon الافكار تاعو مليحة c'est sûr، قلت له بصح انت ديكتاتوري، يعني la façon كيفاش تطلع الناس وكيفاش تهبطهم c'est irrespectueux، انت ما تحترمش الناس. ديكتاتوري وعنصري. لا ماشي قضية عنصري، ديما ندير بها يكره الامازيغ القبايل. لا ماشي والله. شوف خويا والله ما قضية امازيغ ما والو، عنده هذيك النوع من التكبر زائد بزاف. صح اخويا صح، تعطي افكار وكلش، يحترم هذاك المواطن مسكين، كيطلعوه تبهدلوا، تعطي له نص كلمة وتهبطوا، يهبط déjà عقلية هذه يهبط. قلت له الشيء اللي هضرتو كاع تسبتو بالمعامله تاعك، bon c'est pas bien، ماشي comme ça on traite le citoyen quand même. خاوتي bon انا بالك نخرج دوكا. انا ثاني نخليكم. كاين عفسه نقولها لكم، انا نبعث لكم التليفون تاعي، نبعث لكم هذيك la maquette هذيك اللي يقدر يديرها لنا Photoshop يدير لنا Photoshop، الله يطول في عمركم. الله يسلمك، وحنا ثاني نرحبوا بكم كامل، وهذه نستافدوا منكم، ويقول لك وما اتيتم من العلم الا قليلا، نتعلموا. ما نكونوا نسينا شوية نتعلموا بعضنا بعض، نهزوا بعضنا بعض اكيد. نحبونا نحب نسمع، انا نحب la politique، نحب نسمع. خونا لا حتى اللحظة رانا، حتى لهاد اللحظة رانا نهضروا politique، رانا نهضروا اقتصاد وتجارة. ايه السياسة دخلي شوية سياسة البلاد على كل شيء. هذه اقتصاد وتجارة مش politique. يحبك بوصبع على بالك، ساعات مخي يحبس معاه نفريني تاع صح. لا لكن داخلين شوية في السياسة، parce que نهضروا على الدولة اللي ما قاتلنا والو، ما وفرتش للشعب. ابو صباح شوف شنو نخمم انا عليك، انا حبيت ندير لك autoroute، وحبيت ندير لك station de ski، وحبيت ندير لكم انايا كل 25 كيلومتر كاينه pompe à essence و ferme قدامها الزيتون اللوز، تولي كي كاليفورنيا تستغرق. يقول لك انا الخطرة الاخرى اللي رحت فيها الظهر يا بوصبع انايا لازم تغني لهم اني احلم. يا بوصبع الازرق جيب لهم عبد الحليم. يا بوصبع الازرق انا واش حبيت ندير لكم بغار جبيلات هذاك، نولي fabriquer لكم la charpente métallique، نبني لكم. شوفوا غار جبيلات، شوفوا ليا انا غار جبيلات هذاك لازم يكون قدامه ميناء باش البابورات يدخلوا لداخل البابورات. قولوا ايه. كي ندير المركب، كي ندير المركب تاع، كي ندير المركب. ان شاء الله يا ربي العزيز، ان شاء الله. المساحة كبيرة جدا تماك، نجيبوا الامريكان، كندا، الهند. وعلاش لا لا، وعلاش لا لا، bien sûr. شوفوا لي دقيقة نكمل لكم الفكرة ونروح انايا. هذا المركب لازم يتبنى مركب كيما مركب الحجار، و même temps نديروا فروع قدامه. الفروع هذه واش هي؟ انتاج كيسموا هذاك la charpente métallique. La charpente métallique هذه لبناء كيما نقولوا الملاعب، لبناء الملاعب وبناء كما نقولوا شغل الكراجات كيف يسموهم، الاسطبلات الكبيرة لتربية الابقار والانعام وال les usines. ولا غير عندك في الراس ولا غير عندك des projets؟ انا راح نفوتي عليه انا de toute façon. شوفوا لي كاينين عندنا، بصح ما كانش ما يعطوناش الحق اننا ننفذوها على ارض الواقع. ما خلاوناش ننفذوا، ما خلاوناش. ارنستو خلي سعيد يكمل ترى نشوفوه. شوفوا لي بغار جبيلات هذايا. Bon كي نروح مثلا الجماعة اللي ربيو الكباش هذوك، ولا صحاب عين الساره، عين هذوك، ولاد جلال، ولاد جلال صح. كي نروح لعنده انا نقول له شحال عندك انت؟ يقول لي عندي 2000 راس. وشحال تسحق المساحة باش نعطيك كراج؟ انا نبنيه له انا الكراج، نقول له بال climatiseur بكل حاجة، نبني له الكراج تاع 1000 متر 2000 متر بالطاقة الشمسية، نزيد نحفر له بير، نقول له خويا روح الله يسهل، garage cadeau من عندي. انت شحال تسحق؟ 500 متر ماشي مشكلة، ابني له كراج. بغير جبيلات هذاك ندير كاش 50000 كوري الحليب نولي نطيشو انا، نولي نصدقو ما نبيعوش انايا، نمدو الافريقيا باطل انا الحليب انايا، قادر نربي مليون بقرة. يا ربي نربي مليون بقرة. شوفوا ليا، شوف بالطاقة الشمسية ب les panneaux solaires نبني الكراج. Panneaux solaires. يعطيك الصحة. شوفي ليا الماء تعوجنا يا ربي ان شاء الله، ماشي تعوجنا ان شاء الله يا ربي. بغير جبيلات سمحوا لي، بغير جبيلات باك نبني كيما نقولوا 70000 اونغار، نبني ماشي نربي مليون بقرة، نربي 20 مليون بقرة بركة ولا تدخلوا فينا. صح. شوف لا لا كلامك صواب ولا غير كلامك صواب خويا سعيد. خويتي أزمة الحليب déjà راحت. دقيقة برك، دوك نحبسوا عند نقطة صغيرة. شوفوا انتوما شتي تجيب لي انا البقرة يديرهم لي في اضرار، المناخ غير ملائم، البقرة تتربى في بلاد البرد ما تترباش في بلاد السخونيه، ولازمها شوية رطوبة. صاحبي خليتو الخضاريه باليسترو، خليتو الشلف، خليتو عنابه، خليتو عين والشارع. ها صاحبي ديرهم في الجلفه معليش، ديرهم في الجلفه معليش، اضرار climat هذه c'est que صح. Produire autre chose, mais l'élevage يكون تبعوني يرحم والديك دقيقة برك. تخيل انت البقرة هذيك الهولندية كانت عايشة في مناخ bien، الحشاوش على كل نوع، هذيك الماكلة الزينة وكذا، راهم محدرينها في البوابير. هاي دايرة جولة، هاي في البوابير كذا، تلحق l'Algérie ça va bien، تدخل المديه الخضوريه وبرواقيه استناي تكمل بها الطريق، تلحق بها الاغواط، تقدر تزيد تشد شوي، تلحقها الاضرار. دوك واش تقول لك؟ ايوا تقول لك شوف بلاد جدك ما نعطيكم قطرة حليب. لا تقول لكم اي تقول لكم تحرق البقرة. خاوتي نعطيك نفسها برك، نعطيك نفسها ما شاء الله. Bon بالنسبة لي خاوتي تسمحوا لي نسلم عليكم برك، نقول لكم يكملوا ثاني في مناسبة اخرى ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي العزيز، ان شاء الله كامل بسلامه، ربي يعاونك بسلامه ان شاء الله باذن الله تعالى. ربي يبارك فيك mon frère. نعطيكم خالد بالضحكه خالد او يضحك. شوفي نعطيكم عفسه مليحة ما شاء الله. مثلا في الفلاحة الشمال كما يقولوا، انا يعني كون جيت يعني من هادو الجماعة اللي autorisés تاع moins de 3 ans تاع الطوموبيلات، انا والله الطوموبيل ما تدخل على كل حال باش نتفاهموا. انا كون جاو يعني فحوله ورجاله يوتوريزيو تراكتور يدخل. ما عندوش l'année. انا ماذا بيا les gens اللي يدخلوا الفلاحة الجبلية، اقامه المدرجات، هذوك الجبال تاع جرجره والجبال تاع الخضاريه وتاع كذا، هذوك كاع يولوا مدرجات. انت تجيب تراكتور وانا نجيب تراكتور والاخر يجيب تراكتور، ومن بعد تكون منافسه، تكون خويا العزيز يقول لك يقول لك فلان جاب تراكتور، والله نعيط لخويا في باري يسلف لي 3000 اورو نجيب تراكتور، الاخر يزيد يسمع، الاخر يزيد يسمع، الاخر يزيد يسمع. La concurrence. يا la concurrence, c'est ça. بعد واش تولي الفلاحة الجبلية، الفلاحة الجبلية ça veut dire bio، البصله تبيعيها bio، يجوا الاوروبيين يشروا ال bio من عندنا اختي، فهمتي كيفاش؟ يا خويا سعيد لازم نغني. انا تانا ولا هو يهضر ولا نضرب الغيطه نغني. انا نعطيك انا les idées. شوف انا بالي les idées تاوعك ما شاء الله، بصح حنا نسمعوا فيك والله، هادو غير يحطموا بنادم. لا انا نهضر نحلم انا اختي، نحلم انا. شوفي ليا انا كاين 24 بنادم يسمع فيا، ماذا بيا من 24 بنادم يدوا الفكرة هذه. انا الفلاحة الجبلية في ال nord، كيما يقولوا بليده وبويره والخضاريه، شوفوا ليا كي نطلق عليها ال matériel الله تولي تمد اختي. صح، واش راك تحكي؟ شوفي اطلقي ال matériel برك، اطلقي ال matériel للناس برك، خلي يجيب بدراهمو، ما تعاونوش، خليه يجيب بدراهمو، parce que les immigrés اللي في فرنسا لهنايا يعاونوا كاع خاوتهم. C'est quoi 3000 اورو؟ انا نشري تراكتور، نشري ربعه كاع. يجيبونا القمح من ليتوانيا. ما يخلوكش والله ما يخلوك. والله غير كاين ناس. بدراهمك خويا عزيز. شوفي لي والله، شوفي لي، سمحي لي، الصومام هذاك ميسيو هذاك تاع الصومام هذا قادر هذاك يشري 40 تراكتور يمدوا في سبيل الله. انا على بالي comment ça se passe كيف يخمم هذاك الصومام هذاك. Imaginez les villages تاعو وين يشوف مراة قاعدة في الدار يعطي لها اربع بقرات. اللي دي منين جابها؟ جابها من اندونيزي. وتاع الاندونيزي اللي دي منين جابها؟ جابها من عند مالك بن نبي. تاع الاندونيزي جابها من الجزائر، وتاع الصومام جابها من اندونيزي. شوفي سبحان الله. والله ما يخلوك والله العظيم. على بالك باللي ils sont capables انت تحطهم ما يرفدوك. وسمك الله، وسمك الله خويا العزيز. صغير برك قوس. نيسا. نيسا، شوفي نيسا اختي، انت مثلا شوفي نيسا، اصبر دقيقة برك هنا باش ما تروحش لي جيبك، اسمح لي، اسمع دقيقة برك. المراعي. دقيقة برك باش ما تروحيش لي جيبك، ليدي باش ما تروحليش برك، دقيقة برك الله يطول في عمرك. نيسا اختي، مثلا انت راكي مريحه في الدار، نجي لك السلام عليكم نيسا اختي، واش راكي؟ لاباس؟ صحة لاباس؟ انت تقولي زارتنا بركة. Oui اختي، اختي نيسا، est-ce que نخدم نبني لك انايا كوري لهنا قدام دارك، نعطيك اربع بقرات، نفترضوا انت ما عندكش دراهم، تقول لي خويا والله ما عندي دراهم، نقول لك non، نعطيك انا البقرة من عندي ونعطيك الماكلة ونعطيك كل حاجة، ندير لك les vaccins تاعها، ندير لك كل حاجة، وتخلصيني بالحليب تاع، تخلصيني بالحليب، انا نجي ندير الحليب. Voilà، نسمى نقوم بالواجب، ايه. يعطيك الصحة، انت وكليها شربيها وغسليها. إيه، هذه هي. انا نجي ندير الحليب برك، une année تولي البقرة تاعك affaire ماشي affaire. Bien sûr. تحبس هنايا. شوف واحد اللي تحت قال c'est pas les idées qui manquent, c'est vrai, mais بصح يحطموك، ما يخلوكش دير تشري بدراهمك وتطلع، والله غير يحبطوك. حنا هادي راني متفق معاك، بصح ما يخلوكش. ال problème c'est ما يخلوكش. معليش. تهضري وانا نهضر، الاخر يهضر، يتوعى الشعب. ايوه. الشعب صح اللي الفوق اللي راهم الحاكمين الدنيا. مسألة وقت فقط. دقيقة غنيستو، دقيقة غنيستو، دقيقة برك نتكلم كلمة. شو خويا ال problème، الشعب كامل واعي، والشعب كامل عبالو واش كاين، وعبالو بالنظام هذا، النظام volé حاشاكم، نظام فاسد صافي. حتى لو كان يحب الشعب يحب يعمل مشروع ويقدم الاوراق تاعو بالمشروع تاعو، ما يخليوهش، يهدموه. يهدموه. شنو يقولوا هنايا؟ باش يقعدوا غير هما. غير هما. هذا واش حبيت نفهموا. النهار اللي تولي دولة الحق والقانون خويا، التم اللي عنده فكرة وعنده projet وعنده كما قالت لنا نيسا، نستناو في المهدي المنتظر. المنتظر. التم صح يحكموا بنادم باش ما تطلعش، يقعدوا غير هما يدوا الدراهم. انا شتيت برك نزيد معلومة للسعيد ونزيد معلومة للمستمعين. يا خويا هذا المشروع اللي يديروه في اضرار 3 ملاير ونص دولار، المراعي تاع السعودية تصدر لاسيا كاملة وتصدر لشرق اوروبا. سمعوني، شركة المراعي هذه اللي تصدر لاسيا كاملة. ونص الشرقي تاع اوروبا. هذيك المراعي قداه راس المال تاعها وقداه داروها وكلش، 1.2 مليار دولار. كيف انا تجيب لي قطري؟ قطري مانيش عارف، ما عندوش الخبرة، بدا البارح في 2018 حتى داروا له الحصار، دار هذيك بلدنا هذيك، ودير المشروع ب3 ملايير ونص والمراعي 1.2. ما تهبلوناش. ودي شنو نقول لك، الله يجعل الخير وخلاص. statistiques، انا كي ندخل في statistiques. المهم راني باعث لك، ما نسواشي. انا راني باعث لك الاخر، بعث لك التليفون تاعي، انا بعث لك، راني بعث لك la maquette، نبعث لك la maquette. essaie ديرها لي في، خدمها لي Photoshop ومدها النساء ومدها الجماعة كاع. يكون عندي برك شوي وقت ان شاء الله وندير. لا لا لا، عندك الوقت، عندك الوقت. وانا نشوف من جهتي ثاني ندير Photoshop، ندير ماكات شابه باش نديرها على القضية الصحراوية. عجبنا ولا غير استفدنا اليوم منكم، ولا استفدنا شوية. دقيقة، واش تبريفيريها؟ تزيمه تبريفيريها يعني تكون على ارض صحراويه؟ لا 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 لا، اسمح لي، هي انا l'idée تاعي déjà تقريبا 10 سنين اللي هضرتها، هضرت على عاصمة في تمره في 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 في, في ولاية المنيعه، العاصمة اخر ما نزل، فيها جامعات وفيها كما نقولوا شغل وزارات وفيها بنايات، بنيه تحتيه، قطارات، متروات، والمطار، باش نديروا الجامعات، نفرسيو الجامعات ثاني باش يجوا le monde entier يجي يقرا عندنا في الميدان، ميدان طبي والميدان الميكانيكي والصناعة الدقيقة عندنا في كندا. نجيبوا اصحاب كندا نجيبوهم للجزائر، الباحثين تاعنا نجيبوهم نبلاصيوهم، ومن بعد كل واحد من الجامعة l'usine، من الجامعة l'usine. فهمت كيفاش؟ لازم اموال كبيرة لازم على كل حال. فهمت كيفاش؟ انا بديت الفكرة هذه ومن بعد السيد ديسيناها على الارض الواقع ديسيناها. فهمت كيفاش؟ كيما نقولوا شغل Alger تمراس تاع المنيعه، تشاد عندها كيما نقولوا عندها علاقة مع المطار، السينيغال عندها علاقة مع المطار، تشاد راهي زوج خطوات على الاليزي. على بالك بلي تشاد قريبه للاليزي اكثر من الاليزي اللي قريبه لالجيا. على بالي ماشي mais problème. كون شو اسمح لي، لو كان يعني تدخل تعطيني الواتساب تاعك نبعثها لك حاليا déjà. هو خدمها غير ب stylo، mais بصح اسمح لي projet ما عندي ما نقول لك خويا العزيز. يعني كون يديروا ماكيطه، يعني مهندسين تاعنا تمشي تبارطاج الفكرة هذه وتطيح في كاش مهندس ولا يدير لك كيما نقولوا 3D ولا 4D ولا كيف يسموها، ويتبارطاج ال projet والناس تشوف باللي يودي الناس تنشط في التواصل الاجتماعي. فهمت كيفاش؟ ماشي غير نهضروا البوال العسكر هكذا حاشاكم هذيك منا، non ما نطيحوش في لعبهم حنايا، ما نسبوهم ما نطيحوا لهم حتى حاجة. حنا نمدوا les idées للناس باللي voilà عندنا البديل، هم les projets لازم تحكي عليهم، ما تحكيليش انا على الخبز والقهوة والسكر. C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. هذه هي، parce que انت تحكي لي انا، تحكي لي انا الاخر الحليب، ما الحليب نجيبو وحدي خويا العزيز. كيفاش؟ صح صح. الحليب انا الحليب نديرو وحدي انايا، ماشي تجي انا السعودي يدير لي الحليب، لا تاع السعودية خير مني تاع السعودية. صحيح. Non non فيها زوج دورو تاع السعودية، بنا مدينة فيها 270 كيلومتر على 500 متر على 100 متر. الامارات وما يشبه ذلك. فاش خير مني هذوما، فاش خير مني انا، فاش خير مني، فاش خير مني هذه اللي دخت انايا. مدينة 270 دقيقة اختي ميسا، شوفي ليا 270 كيلومتر، 400 متر تحت الارض، 400 متر تحت الارض، والعرض تاعها 500 متر، ما يعادل ملعب بالطول، ملعب في ملعب 270 كيلومتر الطول، والارتفاع 100 متر، وتحت الارض البنية التحتية تحت الارض شحال؟ 400 متر خويا العزيز. احنا ما كانش بنيه تحتيه. طابق 400 طابق تسمى 400 متر تحت الارض خويا العزيز، 400 متر. قلبي يحبس انا والله. كيف السعودية دا فاش خير مني، فاش؟ انا هذه اللي حبيت، انا هذه اللي قالت بلا راس. ايه تغيدك عمرك كي تسمع هكذا، quand tu vois comme ça حنا ولينا حنا رانا نزيدو الرزوخ، رانا نحبطو، رانا نزيدو نحبطو. وانت تسمع وليد قصر البخاري يدير لك درس ب 25000 اورو للساعة. À l'époque نحكي معاك نيسا à l'époque 25000. Bien sûr, maintenant ça compte rien des 25, c'est rien. لا دوكا نيسا اختي دوكا ما تحطيش 50000 والله ما يهضر معاك. شفت كيفاش؟ والله ما يهضر معاك. وخلي هذاك الباتني اللي صانع الصواريخ عابرة القارات في سويسرا قاعد يبكي مسكين، قال انا قريت باش نقري ولادنا وليت نقري في الناس الاجانب، قاعد يبكي مسكين. انا عندي شوف اسمح لي باش نكمل هذه النقطة. انا عندي صاحبتي عندها وليدها عنده ماستر 2، عندك وين راح ما كاينش خدمة في الجزائر، راح للامارات ويغسل في المواعن في الامارات. امن ولا قعد؟ شتي كيفاش؟ قسما بالله غير عندهم الدين، يما مسكين عندها الدين، قال نروح باش نخلص الدين. على بالك هذا كان تاع سويسرا اللي تحكي عليها. كي يدير اخر يعني محاضرة الاخرى داخلين فيها يديرها في الانترنت ويديرها بالطلاب حاضرين. بارك الله فيك. اخر محاضرة شكون هذا واسمه شكون؟ داب لي اسمه دقيقة. اخر محاضرة non ما تقولش اسمه. لا ما نقولش ما عنديش الاذن، كي نجيب الاذن من عنده باه نقدر نهضر. لا ما تقولش اسمه خويا، ما نقولش، ما عنديش الاذن، ما عطانيش الاذن. بارك الله فيك، انا نعرفه. لا نعرفه انا، بس على بالي من بعد نحكيو في الخاص مش هنا، بعد نحكيو شتي نحكيو من بعد في الخاص نحكيو. المهم اخر محاضرة دارها كانوا فيها اليابانيين، الامريكيين، الاسبانيين، الالمان. المهم محاضرة كبيرة كانوا فيها، شاركوا فيها حوالي 52000 ولا 53000 participants، يعني كانوا فيها الاعداد كبيرة. عبك دخلت له سوارد، دخلت له اسمعني، هذيك محاضرة تاع 3 سوايع دخل فيها 320000 اورو. non دخل الجامعة السويسريه ماشي ليه، هو عنده نسبه مئوية للجامعة دخلتها غلط 720000 اورو. هو دا نسبه مئوية منها. دا من نسبه اكيد. محاضرة واحدة تاع 3 سوايع دخلوا اليابانيين، الامريكيين، الالمان، الهولنديين، الانجليزيين، حضروا عنده من الانترنت وكانوا حاضرين في الجامعة. الجامعة كانت معبيه، ما كانش بلاصة، طيش نمر طيش برا ما عندهاش وين تطيح، كثرت الغاشي. راحوا حضروا، دخلهم في 3 سوايع دخلهم قريب مليون اورو. الله يجعل خير. قارين يا ربي. المهم الحاصل نخليكم الله تحياتنا، وان شاء الله يلاقينا في ساعة الخير مرة اخرى ان شاء الله يا رب. ان شاء الله انيسة. ميرسي يا انيسة. شكرا، سلمك. merci beaucoup، تعيشوا. À plus tard ان شاء الله. À plus tard ان شاء الله. OK. المهم خونا شوف لي، انا عطيت لك انا التليفون تاعي، نبعث لك دوك، بعث لي التليفون تاعك نبعث لك الاخر، نبعث لك la maquette هذيك الماكيطه. ايه الماكيطه انا بعثها لك، تسمى ديرها سيد، دارها غير بستيلو، دارها غير بستيلو، بصح دار شابه بزاف على كل حال، surtout كون تحماك شي واحد يدير Photoshop مليح وكذا منا، يخرج لك عفسه ما شاء الله كاع. هذا نقول السكة الحديدية ديرها ب la ligne rouge، طرقان ب la ligne كحلة، الموانئ بالازرق. من بعد نحكيو انا وياك كيف نديروها ان شاء الله. على ربي، على ربي، ونبارطاجيوها ان شاء الله كاع ان شاء الله باذن الله تعالى ان شاء الله. حتى نبارطاجي، انا نبارطاجي معاك. معليش يا نظام، يا نظام العار، ادي من عندنا فوتوكوبي، راك ادي من عندنا فوتوكوبي وخدم، معليش غش copier، دير ال copiage هذاك ودي من عندنا ودير فوتوكوبي، ها روح انا مسالحين لك، واش نزيدوك يا نظام، يا نظام. ها او même يديها واش او ما يعمل بها حتى شيء ال problème. واش يدير فوتوكوبي؟ واش يدير فوتوكوبي بها projet تاع البلاد، اش بيكم هذا ما يقول هذا. قلت انا بالك النظام يتنعمى ويروح يجربها يديرها، بالك لعل وعسى ما يدرى، كما قالها رياحي خوينا رياحي، يدرى ما نعرف. يا ودي الله يجعل الخير بك، هذا ما كان شنو نقول لك انايا. امين يا ربي، ربي يجيب الخير. امين يا ربي، امين. والله قلوبنا طابت من ال système هذا. كما اختار واحد قال لي لا راك تحرق في دمك وراك تغلي وتحكي بالمشاريع وكذا. قلت له شوف، ما انا ما نقول لك والو. كيف علاش ديما تهضر؟ قال لي ساعات راك تكون مريض وتحل live يا، وقلت له حريقة حريقه، هذيك الحريقه، عندي حريقة في القلب هي اللي تخليني نهضر. حريقه، عندي حريقة في القلب هي اللي تدزني باه نهضر، sinon نسكت بالله غالب. يقولوا دي حكايتكم démarrer، يقول له دير الله. parce que عندنا غيره على البلاد، نغيروا على بلادنا، نحبوا بلادنا، نحبوها صح. احنا انا ولا بالك انتم ولا كل احنا، الحمد لله يا ربي، ما عندنا حد شيء، ما عندنا قصني حد شيء، mais عندي الغيرة على البلاد كي نشوف البلدان الاخرين، les pays اخرين متطورين وباقيين. انا قاعد نشوف les scientifiques في les astronautes هذوما قاعدين ils se préparent باش يروحوا la planète Mars، باش يشوفوا ي découvrir واش كاين في la planète Mars. احنا malheureusement شكارة حليب حايرين فيها. هذه كارثه، خلاص، هذا ما كان، الله يجعل الخير هذا. يا ودي دوختني، كاينه حاجة خلاف، انت كتجيب لي البقر ومن بعد تنشف لي الحليب. ليه تنشفو؟ خلي لي frigorifique يخدم. هذا كي تنشفو frigorifique يولي frigorifique يخدموا تاع quoi من frigorifique يدخل دراهم، و l'usine يدخل دراهم، وكاع يستفادوا من l'usine. برافو. واه، كي ديروا بودرا يعني ما حينش يستفادوا الناس هذوما، يعني راح تكون يعني شغل راح تكوبيهم ودير لهم يعني شغل chômage، بصح les frigorifiques يعودوا يخدموا. نقول لك الله يجعل الخير بك، هذا ما كان يا ودي، لازم يروحوا يا خويا السماح. او على بالك، استنى سعيد يا، ونزيدك حاجة خلاف، نزيدك معلومة باه بالحليب هذاك تقدر تجفو. كاين واحد النبته، هذيك النبتة وين تنوض؟ تنوض في الارجنتين وشوي في المكسيك. لازم تجيب لها هذيك النبته، والنبته هذيك، سامحيني، والنبته هذيك واسمها نبته الازوت. لما البقرة تاكل من نبته الازوت الحليب يولي يصلح للتجفيف. اذا البقرة ما كلتش من نبته الازوت يعود الحليب هذاك مش ما ينجحلكش للتجفيف. شوف يعني التخمام المخروط نتاعهم ما تفهم فيه والو. تجي تروح تجيب الحشيشه هذيك باه تفكرها البقرة من الارجنتين ومن المكسيك، اللي خاطركش ما كانش في الجزائر نبته الازوت، ما عندناش. هذه كارثة وخلاص، هذا ما كانت. ما فهمتش انا التبغوليت هذه من جابوها. ال problème ما عندنا والو. يهربوا لهم كاع، يهديكم ربي، واش بيكم؟ ما يا واحد يخدم معاهم، واش بيك؟ هادو الشغل جاي من عقلية تاع شواكر، واش بيك نتايا؟ كي يشوفوا واحد ولد فاميلا يخدم يبداو يتشكروا عليه ومن بعد يهرب لهم، فهمت؟ ما يقعد لهم حتى واحد، ما يقعد لهم حتى واحد. Normal، كيما هدرتوا هذاك تاع la Maison Blanche وقلتوا علاه ما يخدمش، parce que ما يقدروش يهبطوا تاع les cerveaux هذوما يهبطوا يخدموا مع système فاسد، impossible، ما يقدروش. نقول لك حاجه، قالوا لي واحد النقطة يا اثينا، عباك واش قالوا لي؟ انا نحكي مع هادو معنا ساعات في الفيسبوك وكذا، يا كاين منهم اللي قالوا لي ندخلوا للبلاد نخدموا بنص سومه، وكاين اللي قالوا لي نخدموا بربع سومه، وكاين اللي قالوا لي نخدموا باطل، و80% هذوك اللي قالوا لي نخدموا باطل. يا اخويا العنابي، العنابي، يا ما عندهم يديروا بدراهم، واش بك؟ الله يهديك ثاني. قالوا لي ندخلوا نخدموا باطل. كاين يخدموا باطل، قال لك تجوا باطل، واش بك؟ الله يهديك، يدي 100,000 اورو الساعه. يا ولد الجماعه، اسمح لي يا ولدي، في ال compte تاعهم النار ما تاكلها، مش بيك انت. انا بالي قالوا لي، كي قلت لك كاين زوج، كاين اللي قالوا لي ندخلوا نخدموا بربع سومه، وكاين اللي قالوا لي ندخلوا نخدموا باطل. surtout شوف اللي قالوا لي، الكثره اللي قالوا لي نخدموا باطل عندهم déjà la retraite. عندهم قال لك باطل، قال لك ما عمرها les retraités، ما عمرها les retraités. خبره هذيك تسحقها. معمرة. اسمعي اختي لينا، نعطيك خبره تاع لي مخابرات إرهابية، oui، مخابرات إرهابية. سعيد، ما باش نسمعوا فيك. أو مش نسمعوا فيك، قفلتي بالك الميكرو. سعيد، سعيد اسطنبول. أنا نسمع له. لا، درك ما درك نسمعوا فيك. درك نسمعوا، كمل واش كنت تقول. الخبرة تاع الولاده، الخبرة تاع الولاده، نجيب les retraités باش نعلم بناتي اللي انا فهمتي، انا نجيب النساء اللي ولدوا نساء لهنايا، الخبره تاعهم نجيبها تما الاخر، نجيب الجزائريات اللي خدمين في فرنسا، اللي خدمين في المانيا لهنايا. عبد الله ابو تسمى فيا. نسمعوا فيك، نسمعوا. هذه هي، كاين عده، كيما نقولوا عده، كيف نقولوا مشاريع، الله يبارك. غير في la médecine، غير في la médecine. انا le monde entier يجي يقرا عندنا في la médecine، le monde entier يجي يقرا عندنا 20000 médecins في غير في فرنسا. فرنسا برك وين l'hôpital اللي تروح وتلقى فيه des Algériens. انا 20000 هذه راك تهضر، انا واش نعرف 20000 راهم يقولوا في باريس وما جاورها، مش فرنسا. 20000 في باريس وما جاورها. انت راك كيما انا راك تتبع الموضوع، انت تتبع المواضيع كيما انايا. صح اسمع لي خويا، وسماك الله. اكيد حبيبي وزيما وسماك الله. انا نقول لك وسماك الله، نعطيك من بعد عيط له ارنيستو برك. ارنيستو. انا عندي عام وما نعرفش اسمه. يا ودي انت راك كيما انا، على بالك واحد les idées تمد فيهم ما شاء الله، على بالك. الله يسلمك. والله غير كيما انا les idées تاعي، لا ما عندك كاع les idées تاعي ما شاء الله. انا نحب التطلع ونحب نخربش، انا انسان عصامي، كونت نفسي بنفسي. يا خويا الله يبارك، ça fait plaisir خويا، ça fait plaisir تسمع هكذايا. وانا كي نشوف كتاب، اي كتاب، فلسفة، اجتماع، تجارة، علم، نشوفو نشتي نبربش فيه، لازم نبربش، لازم نحوس نفهم واش فيه الكتاب. الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة، والله تنورت معاك اليوم ما شاء الله خويا العزيز. الكتاب كنز، الناس برك مش عارفه. يا ودي شنو نقول لك، الله يجعل الخير بك ان شاء الله. بك انا ان شاء الله ندير la maquette هذيك بربي ان شاء الله ونبارطاجيها باذن الله تعالى ان شاء الله. على ربي ان شاء الله. ان شاء الله على ربي خويا، على ربي، كل شوية ربي. قلت لك تدخلوا les comptes تاع سعيد الباز تشوفوا ثاني في المدينة العلمية. ادخل يا خويا، تدخل الفيسبوك تاع سعيد الباز، ادخل ليه الله يطول في عمرك، وبارطاجينا في التيك توك. سعيد تسمع به سعيد الباز. سعيد الباز، شوف دير سعيد الباز راك تلقاه عنده عده مشاريع في la page تاعو. في la page دايرها بالعربية، نكتبها بالعربية ولا بالعربية؟ نعم بالعربية. سعيد الباز. اطلع خالد ولا قاعد من تحت في commentaire. ايه اطلع خالد، اطلع نزيد شوية برك نهبط. الله سعيد الباز، دير سعيد الباز يخرج لك الاخر تاعو. شكون سعيد الباز؟ مش ال marocain داك؟